الحمد لله على السلامة. ولو اشتقت لكم. لا زمان عنك بشرفي. اكثر من نص سنة. هاي اكثر من نص سنة، اكثر. اكثر من نص سنة ولا؟ اكثر اكثر. بدي اطلب تاكسي. I would love to order a taxi for the airport of Eilat. Yes, I'm right in the entrance to the parking. To the parking lot. Okay, thank you. Thank you. Here is it. Here's Do you see this taxi? Do you see that? Amazing. It's a sticker. It's a happy stickers. It's Make me smile good all the day. Energy, and that it's, you know, everybody Put will your be seatbelt on. Happy when they go in to the taxi. هاي دار؟ This is my apartment. فيش حاجة تطلع في الطوابق مكان. No. Welcome. Wow. Yo, yo. What's up? Wow wow، احلى البيت. هذول الوردات جبتهم من أريحا وأنا جاي. من أريحا؟ أريحا وأنا جاي من هون. كيف الاسعار غاد؟ ارخص من هون لا؟ حوالي 4 شيكل، 5 شيكل. هيا زهرة. هيا لاريسا. عن جد. هيا أولغا. اولغا. هيا مبندا، هيا هيك. هو لا يعني مش معروف اصلا وفصلا ف ونبقى بكره بنروح على نروح الشرم مصر. اوه عن جد تحكي؟ يا حدنا مو كله. بده ياخذني على الشرم. ربع ساعة، ربع ساعة. حط لي بس لا عاد شريحة. وين رايحين؟ على ال Ice Mall. على ال Ice Mall. اللي بميزه انه كثير وسيع، وزي ما انتم شايفين فيه منطقة التزلج هاي اللي انتم شايفينها على الثلج، اللي هي مش موجودة في كثير محلات في بلادنا. هذا الشيء كثير بميز هذا المحل هون خصيصا. راح نفرجيكم عرض هسه كثير حلو مع جميع المحلات التجارية اللي بتقدر الناس توقف حوالي ال 360 درجة وتشاهد أي عرض بينعمل في هاي المنطقة. اللي شايفينها وراي هاي مدينة العقبة، العقبة الأردن، اللي هي تعتبر شرقي إيلات، ومن الجنوب موجودة عندنا طابة اللي هي بتيجي كمان مع حدود إيلات في البحر الأحمر اللي موجود هون. تحكي عن المكرم غير موضوع. شو خص المكرم؟ بدي اسمع المكرم انا اللي كنت تحكي عنه. اما بتقول لي انا بتفنن شيء بهيك اكل. الاكل والمكرم انا طبخته، تردوش عليه. انا عملت الاكل. وطلع بشهي، اخترعت اشياء من هون ومن هون لانه ما كانش في لك شيء. اسمع اسمع، بدك شغله، بدك امي. كيف طلعت؟ شوفي مشطرني في الطبخ، لولاي طلع كان بيموت من الجوع ابنك. ولو. تعال ننزل على اتلانتس. يعني هو بالعادة الناس بتوقف هون وبتنط. وينك؟ كيف المي، منيحة؟ مش سقعه؟ بتعض شيء؟ لا. واي واي، ارتعب. تعبت. תודה, תודה. واو واو. هسه بدنا نذوق التيرس التايلندي مع ثوم، طلعوا منظره كيف، ونعطيكم راينا في الاشي. هات نشوف. Wow، good good. انا اخذت ثوم و parmesan cheese، طعمته زي المشاوي يعني، يوفر توفير توفير توفير. علي شو اخذ؟ علي بحبه طبيعي. شو رايك في الاجواء؟ Extraordinaire. خلي محل شوي، بطعميك لسه milkshake، Oreo milkshake، Oreo، اشي بسطل، اشي يعني اشي طيب. 18 شيكل. ممكن نتعرف؟ شو الوضع يا شو اخبارك؟ انا منيحة. إيه، طلعوا مين التقيت من المغار. Wow، على فكرة أنا كنت عم بمشي قبل شوي هيك عم بقول زلست إنه أنا عم بتمشى هيك، يعني معقول التقي بحدا بعرفه؟ ما بعرف. كنت لازم ابعث لها صور ونسيت ابعث لها اياها، نسيت تكون حمقانه علي، زعلت علي. ال profile تبعي وما جابليش إياه. وعدتني على زيارة وكمان على اكل. على فكرة قبل شوي مارقة كانت جماعة هون، هي هدول ربحت 2 أو 3 300 شيكل. بدك تحكيش خسرت 200 شيكل. ربحت 3. اها. اتابع اقول هون الطابة يحطوا ال100 يربحهم. تشاو bye Bye. وهيك بنكون وصلنا لاخر ال vlog تبعنا في ايلات. عن جد شكرا لكم على المتابعة، وبديش اذكركم تنسوش ال subscribe، تنسوش تعملوا لي follow على الانستغرام، وبنشوفكم في ال vlog الجاي اللي راح يكون في الصين بعد اسبوع. شكرا لكم والى اللقاء.